السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبتي من جديد. ما زلنا مع قناة تفسير الأحلام. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، رؤية شاطئ البحر، ما معنى هذه الرؤية؟ رؤية شاطئ بحر، أولا بالنسبة للبنت العزباء رؤية الشاطئ بشرى لها بالزواج، وحينما تقف على شاطئ البحر وترى الأمواج عالية تدل على أنها لم تحصل على الشخص المناسب. طيب، بالنسبة للمرأة الحامل رؤية الشاطئ لها أو الاستحمام في ماء البحر رؤية جميلة جدا تدل على ولادة سهلة، وأن مولودها سيكون بصحة جيدة إن شاء الله تبارك وتعالى. أما بالنسبة للمرأة المتزوجة رؤية الشاطئ تدل على استقرار حياتها الزوجية، ورؤية الشاطئ أو شاطئ البحر من بعيد، يعني هي ليست واقفة عليه لكن شايفة من بعيد شاطئ البحر، هذه الرؤية تدل على السفر. لو رأت المرأة المتزوجة إن أمواج البحر عالية، هذه الرؤية تدل ومع شديد الأسف على مشاكل تؤدي إلى الطلاق والانفصال. الاستحمام بماء البحر بالنسبة للمرأة المتزوجة تدل على الأخبار السارة والسعيدة والمفرحة. رؤية شاطئ البحر للرجل المتزوج، هذه الرؤية تدل على تغيير جذري في حياته للأفضل، وحصوله أحيانا، هذه الرؤية تدل أحيانا على حصوله على فرصة عمل جديدة. طب نفترض أنه هو بيعمل موظف أو تاجر، هذه الرؤية تدل على حصوله على كثير من الأموال. لكن رؤية ارتفاع الأمواج بالنسبة للرجل المتزوج مشاكل وصعوبات وعقبات في الفترة المقبلة ومع شديد الأسف. انتظرونا في اللقاءات القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.